السلام عليكم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. خوتي، اليوم جبت هذا الفيديو هذا شوية spécial. غادي نهضر على الأخ منعم بالمقدم. أنا بالنسبة لي أنا من المعجبين ديالو، يعني كنتبعو في جميع الفيديوهات ديالو وكاع شي استوديوهات، بعض المرات كيستضفوه كنتصنت ليه لما كيكون مع هشام الإدريسي ومع يعني بزاف ديال الإعلاميين وديال الصحافة. وأنا بغيت نعقب عليه على حساب هذا الفيديو هذا الأخراني اللي دار. أنا من المعجبين ديالك أخ منعم، ولكن ما عجبتينيش في هذا الفيديو هذا، غادي نعقب عليك عليه. أنا برصاوي، أعوذ بالله من قلت أنا، وأنت مدريدي، ما خاصكش تكون يعني محايز لواحد الفريق. فعلا أنت مدريدي، غتهضر على الفريق ديالك بحب وشغف وبكل شيء، ولكن غتهضر حتى على برشلونة بواحد النطاق يعني في محل، وتكون كتعرف عليهم شحال من حاجة وتقول الحقيقة وتقول شنو كاين. بحال دابا أنا برصاوي، أنا يعني ماشي برصاوي متعصب، كنفهم في الكورة كي كتفهم فيها أنت. أنت فعلا زايد علينا، يعني باش يعني كاينين الناس أصدقاء ديالك كيزودوك بمعلومات، كيكونوا هما قراب يعني الأندية الفرق الوطنية والمنتخبات ديالنا، يعني من جميع الفئات. لما كيكونوا مديرين شي ندوات صحفيين كيزودوك بشي معلومات ما كنكونوش عارفينها حنايا، حنا من بعد عاد كنتوصلوا بها، هاد الشيء حنا عارفينه. ولكن بالنسبة لينا حتى حنا الحمد لله كنتفرجوا في الكرة من قديم وكنفهموا في الكرة وبزاف ديال الحوايج. ولكن هذا الفيديو هذا انا كنتصنت ليك ومن المحبين ديالك، وعارف راسك عامر بالكرة وعامر بزاف وكتفهم الحمد لله عليها. انا كنبغي نتصنت ليك وكنتفرج في الفيديوهات ديالك، وشحال من معلومة ما كتكونش عندي كناخذها من عندك وكنخزنها عندي الحمد لله، وبعض المرات كنطبقها في فيديوهات ديالي الا جابتها المناسبة ولا هادي. يعني حتى شي واحد ما تخلق معلم، اي انسان كيتعلم، كتكون عاوتاني شي معلومات ما عندوش كتكون زاهق عليه، راه كيستافد منها من عند ناس اخرين الحمد لله، اللي يعني كيكونوا مزودين هما بهاد المعلومات هادي من عند ناس اخرين. بالنسبة لك انت عندك اصدقاء ديالك يعني قراب لديك المسؤولين وهادي كيزودوك بهاد المعلومات هادي، عليها كيكون الراس ديالك الحمد لله تبارك الله عامر، وكدير هاد الفيديوهات وكنتصنتو لك. ولكن هاد الفيديو هذا الاخراني اللي درتيه عاد بغيتي ديرو بالنسبة على برشلونة، كنعقب عليه انا هاد الفيديو هذا. وهو انت ذكرتي قلتي ميسي هو اللي كيقول لخوان لابورتا يجي، هو اللي يبغي اللاعب اللي بغاة هو يجيبوه له يلعب معاه. ذكرتي رولاندينو، ذكرتي ابراهيموفيتش، وذكرتي ايطو، وذكرتي ديكو، وذكرتي دافيد فيا، كاع هاد الناس هادو هو ميسي كان قبل رولاندينو. لما كان ميسي وكان ايطو وكان رولاندينو، كان ديكو، كان دافيد فيا، لما كان هو تمايا ميسي، انت قلتي قال لهم حيدوا هاد العناصر وسواريز. علاش ما حيدوش هاد العناصر؟ علاش هو كان في برشلونة ياك ولا لا؟ هو كان في برشلونة، علاش لما جابوا سواريز دخل عليه الفريق، يعني سواريز جا لقى ميسي في برشلونة، دافيد فيا كذلك، يعني بزاف ديال العناصر لقاو ميسي في برشلونة. علاش ما قالش خوان لابورتا لا ما تجيبش ليا دافيد فيا، ما تجيبش ليا ايطو، ما تجيبش ليا سواريز؟ من هو عنده الكلمة وهو اللي غيفرض الوجود ديالو على خوان لابورتا الرئيس ديال برشلونة. علاش جابوهم من هو ما بغاهمش؟ قال لهم حيدوهم، ما يجيبوهمش. الا كان كيفرض هو الوجود ديالو في الفريق ما يجيبوهمش. راه ماشي ميسي اللي دار برشلونة ولا رولاندو هو اللي دار المدريد. ولا مارادونا هو اللي دار برشلونة ولا دار نابولي ولا ستايشكوف دار برشلونة ولا روماريو دار برشلونة ولا هيرو دار مدريد. راه الفريق هو اللي كيدير اللاعب. السي منعم، سيدنا وسيدك رسول الله، انت راك ولد الكره وكتفهم في الكره. الفريق هو اللي كيدير النجم. دابا فينا هو ميسي؟ ميسي جات واحد الظاهرة، عيمشي ميسي وعيجيو ميسيات اخرين. كاينه ولا ما كايناش؟ جا رولاندو القرع ديال البرازيل، جاو رولاندوات اخرين. واخا انا احسن تسعود كيعجبني انايا لحد الان هو رولاندو القرع ديال البرازيل، احسن تسعود كيعجبني في العالم لحد الان، ما يحيدها ليا حتى شي واحد من عقلي، احسن تسعود. يعني كما قلت لكم الفريق هو اللي كيدير اللاعب، عمر شي لاعب ما دار فريق. برشلونة كبيرة على جميع اللعابة، مدريد كذلك كبيرة على جميع اللعابة، جميع الفرق. اللاعب كيموت كتنتهي المسيرة ديالو الرياضية، واخا يكون العطاء ديالو كما كان، كيبقى العطاء ديالو حافل بالتاريخ اللي دار هوايا، التسجيلات اللي مسجلة عليه من ناحية المسيرة ديالو الرياضية اللي دوز، فعلا كتقيد له في التاريخ ديالو في المسيرة ديالو. ولكن الفريق ما كيموتش، هو كيكبر، كيدوز واحد الوقيته الصلاة على النبي كيبدا يتذكر من بعد، لما كتجبد الهضرة بحال هكا كيبدا يتذكر. ولكن الفريق كيبقى دائما هو اللي كيجي يصنع ميسيات ويصنع رولاندوات ويصنع بيبيطوات ويصنع ويصنع ويصنع. باش تقول انت لامين يامال غادي يفرض الوجود ديالو، هو مازال فرخ سنان ديال الحليب، يفرض الوجود ديالو على خوان لابورتا، يجيب ادم ازنو، يجيب ابراهيم دياز، يجيب كذا يجيب كذا لبرشلونة. ابراهيم دياز باذن الله الرحمن الرحيم يا يمشي لارسنال يا ليفربول، هذه ما يحيدهاش لك الطبيب الا ما رخاش تشافي الونسو. دابا راه جا لمدريد تشافي الونسو، راه عنده علاقة وطيدة مع ابراهيم دياز، وذاك الراجل tranquille مزيان احسن من انشيلوتي. انشيلوتي المهم حنا ما نهضروش على ندوز المسيرة ديالو، الله يجعل البركة، راه ولا شيخ راجل كبير بسلامه، صافي الصلاة على النبي. هذا هو التعقيب ديالي، بغيت نهضر عليها اخ منعم، لحقاش انت جيتي هضرتي على برشلونة بواحد الطريقة، يعني ماشي طريقه سي، يعني انت مدريدي، يعني ما تكونش يعني مدريدي متعصب، راك مثقف وراك ولد الرياضة وولد الكره وكل شيء. جي تقول لنا حنا البارسا ها شنو ميسي ما ميسي، فين هو دابا ميسي؟ فين هو روماريو؟ فين هو ستايشكوف؟ فين هو رولاندو؟ فين هو فيغو اللي دوز 7 سنين في برشلونة ومشى لمدريد؟ رولاندو القرع كان في بارسا مشى لانتر رجع لمدريد. بيكام بزاف، شحال قدنا من نهار نذكرو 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 نذكرو. كان راسك عامر بالكرة، ما توهمناش بشي حاجة ما كايناش. تقدرش تقول لي انت واش شي واحد سرب لك من لاماسيا ولا من الادارة ديال برشلونة راه لامين جمال ها شنو قال شنو قال شنو قال يفرض الوجود ديالو هو جا على البارح. لا، هذاك الدريري تبارك الله كوايري صافي اختار الحياة ديالو، الله يعاونو. حنا عندنا الدراري ديالنا اللي يحملوا القميص الوطني، مرحبا بهم، خوتنا ولادنا مرحبا بهم، شرف كبير لينا وليهم يحملوا القميص الوطني. ما كاينش ما احسن من حكيمي وابراهيم دياز وزياش والعناصر كاع اللي دازوا في الفريق الوطني، حملوا القميص الوطني، عياو ما ياثروا عليهم جميع الفرق ديالهم في البلدان اللي تكونوا فيها واختاروا الفريق الوطني. الجذور ديالهم مغاربة تبارك الله، الشغف ديالهم مغربي، جاو للفريق الوطني والفريق الوطني احتضنهم وهما كذلك احتضنوا المنتخب وعاشوا بخير ودازوا عناصر وعناصر اخرين كيدوزوا، والبلاد ديالنا غادا بخير وعلى خير، وغنقولوا الكلمة ديالنا ان شاء الله بحول الله في جميع التظاهرات. هادشي اللي عقبت عليك الاخ منعم، راني من المحبين ديالك، ولكن هذا الفيديو ما عجبنيش. راك هادشي اللي بغيت نقول لك، الانسان ما يبقاش يقول شي حاجة كاع ما كاينه. الانسان كان يقول شي حاجة ما كايناش، من احسن ما يديرش شي فيديو، لحقاش عندك المحبين ديالك كيتيقوا. هادشي اللي غادي نقول لكم اخوتي، وما تنساوش ديروا لايك. وإلا سمعتي شي حاجة ما عجباتكش اخ منعم، راه ما قلتلكش شي حاجة يعني خارج النطاق، هذا اراء ديالي وتعليق ديالي، ما انا عزيز عليا وكنتصنت ليك. ما عجبنيش الفيديو هذا الاخراني عليها عقبت عليه وصلت على النبي درت فيديو عليه، باش الحمد لله توصلت انت كذلك بهذا الفيديو هذا وتسمع شنو كاين، لحقاش حنا من المحبين ديالك خاصنا نسمعوا الحاجة اللي كاينه ماشي اللي ما كايناش. وما تنساوش الاخوان ديروا لايك وفعلوا الجرس وديروا اشتراك باش يوصلكم كل جديد وتمشي هذه القناة بعيد. معكم اخوكم خالد لاليغا، السلام عليكم.